11 جويلية 2022. Voilà, une suite la vidéo السابقة، يعني نكملوها. رانا في البولفار تاع القصبة. حبينا نوريوكم المنظر هذا. شوفوا يعني بنبتة بسيطة، هذه c'est la vigne vierge يعيطوا لها، هذا اللواي هذا. شوفوا كيفاش تغطى l'établissement كامل اللوط. هي قاعة شاي على كل حال، وبالك قاعة حفلات. شوفوا يعني من الدخلة منيه. سما الديكور بالنبات ولا بالاشجار يقدر يبدل الوجه تاع المدينة كاملة. كي تكون ماهيش في منطقة صغيرة برك، يعني تكون هاد المبادرات هادو منتشرة في كل النواحي. كما تشوفوا كاين un affaissement لهنا في الكوترون. السلام عليكم. Voilà، هذا منظر عام منا من البولفار. Constantine Maville, page sur Facebook, Constantine Maville, chaîne sur YouTube.